انت بتضحك يا خميس، ده الواد خارج الشر بيتنطط من عينيه، شكله مش هيعديه. والله بقى اللي يمشي شمال يستحمل تقليب النور. انت بقيت عامل عقده للواد ده، مره تعوره ومره تحزمه وتنقطه، مش عارفه المره الجايه هتعمل فيه ايه. هصلح غلطتي واتجوزه. هذا الكلام جه على الجرح. لم الدور يا خميس، مش طالبه تسيح. ها يا حبيبي يا حبيبي. يلا حبيبي، اقوم انا عشان لسه عندي نمره تانية. بالسلامه يا جديد، بالسلامه. يتوب علينا ربنا. بقول لك ايه، هتروح معايا مش كده؟ ليه؟ الليله دي ليله المتر، ما اقدرش احرمه من حقه الشرعي. عريس بقى يا ستي. يلا بالاذن. وراك وراك وراك. هزر هزر هزر، شوف مين هيخرجك من البلاوي بتاعتك. احلى بيره الاحلى يا فندينا. انا مش فاهم ايه غيتك في دماغ البيره دي. يا نهار ابيض يا نهار ابيض. يا ابني البيره دي الشعير ومفيد جدا للكلوة. اه فاكرين الدكتور اللي قابلناه ده اللي قال سهر معانا وقال لك الضرورات تبيح المحظورات؟ اشربوا بيره، البيره مفيده للكلوة صح؟ اه اهو يعني علاج كمان. بس انت عمرك ما شكيت من الكلوة يا فندينا. الوقاية خير من العلاج ولا ايه؟ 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 الوقاية ايه؟ لا لا لا، الوقاية ايه؟ خير من العلاج. الروبوت هنا، ما انا كنت بختبرهم. نتالة نتالة نتالة. افتح يا افتح.